أجمعين آمين يا رب العالمين. أيها الحفظ الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفقير الحقير افتخار أحمد قادري من إسلام آباد الباكستان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين اللهم صل على محمد وأنتم تسجدون. لازم الآن اللهم صل على محمد وآل محمد. طيب معناته ايه؟ يعني الكلمة مهما أنت صغيرة أو كبيرة أنت تقرأ لازم آدم عليه الصلاة والسلام لما كان آدم جاهل قال لملائكته: يا ملائكة اسجدوا لآدم. هل السؤال هنا هل كان الله سبحانه وتعالى كان شارك في هذا العمل؟ لا، فقط هو قال لملائكته: يا ملائكة اسجدوا